حيل احبك واشتياقي ياكل بروحي عليك، مو؟ وهسه من مشتاق لك ما بيدي. الله. انا لو ادري بسجن تخلص ايامي كان قلت لك لا تعلمني عليك. من البداية عيد وياي. حيل احبك. اي. واشتياقي ياكل بروحي عليك. اي. وهسه من مشتاق لك ما بيدي. الله. انا لو ادري بسجن تخلص ايامي كان قلت لك لا تعلمني عليك. كان قلت لك عوف كل شيء. وابد لا تضحك بوجهي وايدي لا تحطها بديك. والله. افراق وجهك بالسجن خلانا اموت وشرد اقل اللي شفته لما تشتهيك. هسه بيك احتار بامي. اوف. ببلوتي بسجنتي بهمي. اوف. ذله هاي الدنيا لما تبتليك. اي وحقك وانت عز من كل شيء عندي. على حبيبتك؟ طبعا. زين صار ما شايفها من لحظة دخولك السجن؟ 11 شهر تقريبا. اقل من سنة ما شايفها. اي تقريبا. اكثر شخص تفكر به حبيبتك؟ الوالدة بعدين حبيبي. الوالدة.